تعالوا مع بعضينا نشوف الحالة دي. 10-month-old boy in an emergency department with a 2-day history of fever وراني nose. عنده fever وراني nose وجاي للإي آر. ليه جه للإي آر؟ لأنك during the night he gradually developed، ده كلام طبعا الأهل، barking cough in association with loud noise on inspiration. بإيه؟ بيسحب الهواء فيه نويز وباركينج كاف. طبعا طالما بيسحب الهواء فيه نويز ده هو دي اللي هي السترايدر دي تمشي مع حاجه ايه في اللارينكس، والباركينج كاف يمشي مع حاجه في التراكيه تيبيكالي، فحاجه في ليجن حاجه في اللارينكس تراكيه عامل الصوت في الانسبيريشن ده تيبيكال كروب اللي هو بيجي في ايه في الاطفال لارينجو تراكيو ايه برونكايتس في الاغلب. his temperature كانت 38 وده يمشي مع الحاله دي. and has marked external air recession، معناها ان عشان في obstruction هنا بيخلق نيجاتيف بريشر جامد قوي عشان يعرف يسحب الاير، ما هو الاير بيتسحب بالنيجاتيفيتي في الايه في الثوركس، فبيخلق حاجه جامده قوي عشان يعرف يسحب الاير اجينست اوبستراكشن. دي بتخلي الاسترنم الطريه بتاعه الصغيرين ايه تبدا يحصل ايه، تبص تلاقي external recession دخلت كده. select the most likely diagnosis from the list below. هو حاطط acute epiglottitis. هو الحقيقه الباركينج كاف ده قلنا بيشير الى حاجه في الايه في التراكيه، وعندي حاجه في اللارynx واضحه من الكروب ده او السترايدر. انافيلاكسيس مش هيجي بالكف الباركينج كاف ده. البرونكيولايتس برضو ما فيش السترايدر اللي بالمنظر ده، دي حاجه في البرونكيولز. لارينجال فورين بودي، اللارينجال فورين بودي مش هيجي جرادوال، اتس سادن، يعني يجي يقول لك اول اوف سادن كده. لارينجو تراكيو برونكايتس اللي هي التيبيكال وورد بتتقال على الكروب اللي هو بيجي في الاطفال، دي غالبا هي الحاله كده في سن 10 اشهر اللي جاي بالصفات دي تيبيكالي لارينجو تراكيو برونكايتس او كروب. هنا القواعد الاساسيه في الابروتش من اهميتها احب اكررها ليكم، اللي هو في اي حاله لارينجو تراكيو برونكايتس بتتشاف كتير جدا في الاي ار في البيدياتريكس. single dose of dexamethasone is recommended in all patients with croup including those with mild disease. يعني تقولش ده mild انا عندي، طالما بتسمع دي ادي ديكساميثازون حتى لو mild. وممكن نوبيلايز ابينفرين كمان يستخدم is an accepted treatment in patients with moderate to severe croup. بقى مينيمالي اي حاله لارينجو تراكيو برونكايتس مع الباركينج كاف ده والسترايدر والصوت ده ندي ديكساميثازون بيجيب نتائج ممتازه، ونضع في اعتبارنا لو مودريت تو سيفير ندي نوبيلايزد ايه ابينفرين. دي قواعد فدي اي بي سيز في الابروتش للارينجو ايه تراكيو برونكايتس. عندي عيان عنده 70 سنه woman، هي يعني عيانه presents to accident and emergency with sudden onset of pain and swelling in the right knee. يعني واحده ست عندها 70 سنه جت بايه sudden onset of pain و swelling في الرايت knee. جميل. Her past medical history includes hypertension و hypercholesterolemia. She is currently taking aspirin وراميبيريل وسيمفاستاتين. واضح بايه للكوليسترول بتاخد ايه الاتش ام جي كو ايه ريدكتيز انهيبيتورز عشان ايه تقلل الكوليسترول. On examination she is apyrexian and the right knee is swollen. يعني ما كانتش فيفرش، وده يقول لي ان دي في يعني ما هياش حاله ايه سيبتك ايه ارثرايتس، يعني الا كانت هتبقى الفيفر واضحه غالبا. والرايت ني فيها swelling. There is reduced range of movement، منطقي من الانفلامد ني يعني او joint due to swelling and pain، مش قادره ايه تحرك الرينج of movement limited. X-ray of the right knee shows chondrocalcinosis. دي الكلمه اللي هي تشخص على طول. What is the most likely diagnosis؟ شوفوا يا جماعه مع احترامي لكل الحاجات دي، وانس قال كلمة كوندروكالسينوزس مع رايت ني بين بالمنظر ده اكيوت، دي حالة ايه؟ سودو جاوت، اللي هي بيبقى فيها كالسيوم بايروفوسفات داي هيدرات كريستالز مترسبة في الجوينت،
وبتدي ايه الكالسيوم بيدي ايه وايت كلاريشن في مكان الايه الكارتليج. ما هو ما بين التو بونز الحته اللي فيها الكارتليج دي بتبقى لونها اسود، لو مترسب فيها كالسيوم هتلاقي بياض كده. فالكوندروكالسينوزس دي شخصتها لي على طول انها دي حاله ايه سودو جاوت. الجاوت طبعا غالبا بيجي في راجل في الصباع الكبير بيكتو، سيبتيك ارثرايتس بيقول لي ايه بايركسيا اللي ما كانش فيه فيفر، رياكتيف ارثرايتس ما جاتش قالت لي في يوريثرايتس وبعدها جه لور باك بين، دي الرياكتيف ارثروباثي. اوسيو ارثرايتس ما تجيش اكيوت وسويلنج بالمنظر ده، يعني مش من غير هيستوري قبل كده صعب جدا. ماشي. ايفن زو ساعات الاوستيفايد تتكسر وتعمل اكيوت يعني اكزاسربيشن فيهم وكله، ولكن ايه ما هيكون هيستوري اوف اولد اوستيو ارثرايتس سنين يعني. فهنا الحاله دي وجود الكوندروكالسينوزس بيشير باصبع الاتهام بدون يعني مناقشه في بيج ني جوينت كده اللي هي سودو ايه جاوت اللي هي تيبيكالي ادي الانفلاميشن اهو. والاكس راي انا هاخدكم معلش تحت على النورمال، شايفين الايه السواد هنا مفيش اي حاجه بيضه في الايه في الحته دي. قارنوا ايه الحته البياض الصغنونه دي شوفوا، ولا الحته البياضه دي قارنوها ايه بهنا مفيش اي حاجه بيضه كله اسود. فهو ده النورمال ايه كارتلج. لو لقيت كوندروكالسينوزس كالسيوم هنا دي تيبيكال مع ايه حالات الايه السودو جاوت اللي هي كوندروكالسينوزس، يعني كاركترستيك جدا ايه ليها. Diagnosis of ectopic pregnancy can be ruled out in almost all clinically significant cases if يعني ايه الحاجه اللي تخليني ارول او اقول دي مش ectopic pregnancy. هو حاطط ايه transvaginal sonography showed no abnormalities in the adnexal region. مش شرط، ممكن ايه بيطلع false error في القراءه وكده ويكون لسه صغيره مش باينه، ممكن جدا تحصل. Patient is using intrauterine device for contraception. You can't rule out actually ectopic على كده، ده بالعكس دي ممكن تزود الاحتمال. Serum beta human chorionigram was negative. طبعا دي معناها مفيش pregnancy من الأساس. فأنا عندي هنا الحل السؤال ده إن diagnosis of ectopic pregnancy يعني كان بي رولد اوت لو لقينا الهيومن كوريونيك جونادوتروفينز ايه نيجاتيف، ده معناه مفيش بريجننسي من اساسه، يبقى ازاي اكتوبيك يعني. فهنا اهوت الاكتوبيك بريجننسي طبعا بيزيكالي لازم هنلاقي ايه بوزيتيف بريجننسي تيست وبعدها يحصل ايه كده، لا يعني الهيومن كوريونيك جونادوتروفينز تبقى عاليه اكيد، والمكان بس هو اللي فيه المشكله بتاع الحمل ان هو اكتوبيك ايه بريجننسيز لازم يبقى فيه بريجننسي. ولذا الاجابه هنا ان وجود نورمال سيرم بيتا هيومن جونادوتروفينز يعني ما هياش بريجننت، يبقى دي مش اكتوبيك بريجننسي، يبقى I can rule out ectopic pregnancy في الحاله دي. In post streptococcal glomerulonephritis there is history of pancreatitis ملاش اي علاقه خالص بالموضوع. لو انتي ستريبتولايسين او تتر العكس خالص، دي غلط طبعا، ممكن يبقى عالي في بعض الحالات. هاي كومبلمنت 3 ليفل غلط، ممكن يبقى واطي في بعض حالات الجلوميرولوباثيس. عامة هنا ما هياش يعني انه هاي ان انا اقدر اقول ان في جلوميرولونيفرايتس بوست ستريبتوكوكال. هايبرتنشن اتش تي ان اللي هي اختصارها، طبعا دي ستاندرد في تشخيص ايه الاكيوت جلوميرولونيفرايتس بوست ستريبتوكوكال. هايبوتنشن دي اكيد غلط، ده هي من اساسها الجلوميرولاي انفليمد بعد البوست الستريبتوكوكال انفكشن حاصل اميون رياكشن. الانفليمد جلوميرولاي ما فيش فلتريشن كافي فيها فيحصل ريتنشن للفلويد يعمل ايه هايبرتنشن، ده كاركترستيك للبوست ستريبتوكوكال جلوميرولونيفرايتس. ممكن يديني هيستوري في ستريبت انفكشن، الاقي الوش منفخ شويه. البيوبسي الرينال بايوبسي بانواعها سواء الميكروسكوب العادي هنلاقي ايه جلوميرولاي انفلتريتد كده. الالكترون مايكروسكوبي ممكن يبين حاجات، والاميونوفلوريسنت ستاديز برضه، لكن وجود هايبرتنشن از ستاندرد عشان ايه انا اشخص واقول دي ايه حاله ايه بوست ستريبتوكوكال جلوميرولونيفرايتس. You review a 24-year-old woman with a history of asthma in the emergency department. She has been admitted with acute shortness of breath associated with tongue tingling and an urticarial rash after eating a meal containing shellfish. دي أكلت shellfish وجالها فجأة أزمة
وتنجلينج في التانج وارتكاريال راش في البودي. Her symptoms settle with nebulized salbutamol and intravenous hydrocortisone. What is the diagnostic test of asthma severity؟ يعني حصل لها severe reaction أزمة عنيفة ومعاها allergic كمان reaction، واضح إن هي إيه extrinsic إيه يعني نوع من الأزمة اللي هي لما العيان يتعرض لشيء معين إيه زي الشيل فيش بتجيلهم في حالات أزمة كده تبقى specific antigens يعني. هنا هوت الحاجة اللي تقول لي السيفيريتي بتاع الأزمة هي أهم حاجة السبايرومتري، هو اللي بيقيس لي السيفيريتي بتاع الأزمة. الارتيريال بلاد جازز ممكن تبقى confusing لأن الهايبر فنتيليشن في الأول يوطي السي او 2، تلاقي الأكسجين وطي والسي او 2 وطي من الهايبر فنتيليشن، يجي يعلى السي او 2 يحصل هاي ريسبيراتوري فيلير، يبدأ السي او 2 يبدأ يعلى، تلاقيه بقى نورمال. فممكن تبقى confusing، ما اقدرش اقول ان دي تدل على السيفيريتي لوحدها. اي جي ليفل مش برهان على السيفيريتي، ولا السيرم تريبتيز ولا السينوفيل كاونت يقول لي السيفيريتي. سبايرومتري المقياس اللي هو بنفخ فيه واقدر اقيس، هو ده اللي يقول لي الحاله دي ايه فيها الوضع فيها ايه بالظبط، هل هي يعني مايلد ولا مودريت ايه ولا ايه سيفير كيس.